لا، 41 سنة وأنا نربي في الترمة ونكبر في البزازل، وها تونس ها لبنان، ها الدكتور بالحاج طلع النيف، سقم النيف، طلع المغسمار، هبط كل ويوجعه، صفي الوجه، ديري لي باري منا، تشكا منا، تشكا منا، طلعي الحواجب، ديري تاتو، ديري Hollywood smile، نفخي الشوارب باش تمصي مليح، نفخي الشوارب باش تبوسي مليح. اعوذ بالله، انحراف يا اختي. شوفوا كاع هذا الخير، بزيزلات طالعين الترمه، قسما بالله غير جينيفر لوبيز تبقى دايرة ها. الحمد لله كاين فيديو تقدروا تروحوا وتشوفوا كاع هذا الخير. 41 سنة وانا نعلف في الترمه تاعي باش تجي نتايا طلبتني قالي هنا عدين باباك، هنا عدين باباك، هنا عدين باباك. لا اريد، خلوني نموت، نموت صاي، نولي الاخر، نروح نقاجي في l'église، نولي une nonne، يلبسوني لكحل. هنا عدين بابا الكلب، الا ما ربحتش النم نربح الاخرى تاعي. هاي قودوا علي، déjà طلعتوا لي كاع الاخرى للراس.